السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، واشركم مبروكه والله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة. اليوم جبت لكم الجديد والهوته من مرجان، تخفيضات زوينة بزاف على الاواني بمناسبة شهر رمضان الكريم. بقاو معايا في هذا الفيديو هذا وما تنساوش ليا les j'aime، وما تنساوش اللي مازال ما تابوناش معنا يتابونا في la chaîne. وغنبداو على بركة الله بهاد l'ensemble ديال الكاسرونات inox اللي فيهم خمسة كما كتشوفوا، الثمن ديالهم كيبقى ب 270 درهم، وعاد كاينه الباكيه اللي فيها ثلاثة كتبقى ب 220 درهم. هما راه بحال نفس la marque. كاين عاوتاني هاد الشبيكات هادو اللي زوينين بزاف، كيجيو طوال كما كتشوفوا، تقدروا ديروهم في وسط ال potager، دايرين 13 درهم، كتصفيو فيهم اي حاجة. صراحة عجبوني. وكاينه هاد السليله اولا هاد الشبيكه اللي كبيرة تبارك الله، وال qualité ديالها زوينة بزاف وصحيحه، الثمن ديالها 23 درهم. راه كبيرة هذه، زعما في الحقيقة راه كبيرة تبارك الله. وهنايا كاين ايضا هاد ال présentoir، هاد الطبسيل اللي عنده رجيله وعنده spatule ديالو ديال البورسولين، تقدموا فيه هكذا les tartes، الحلويات ديالكم، اي حاجة. الثمن ديالو 60 درهم كما كتشوفوا. كاين ايضا هاد l'ensemble اللي فيه ثلاثة البواطات ديال البلاستيك، وكاين فيهم المدورين وكاين المربعين كما كتشوفوا. ثلاثة بهم كيبقاو ب 15 درهم، 300 ريال، بحال 5 دراهم الوحيدة. كاين ايضا هادو اللي تيجيو بهذا الشكل هذا، الثمن ديالهم 15 درهم الوحدة، تيتسدوا حتى هما مزيان حيت كيكون عندهم ديك الجليده فما كتخليش الهواء يدخل لداكشي اللي لداخل، وشكلهم زوين حتى في التنظيم، يعني كتقدري تحطي وحده من فوق وحده فما كياخذوش لك l'espace بزاف. وهنايا دايرين ايضا هاد ال porte-cake اللي كنديروا فيه الكيكه ولا تيبقى هكذا مغطي ديال البلاستيك، فيه واحد الثمن اللي زوين بزاف 35 درهم. راه فيه اللوينات، فيه وكبير كبير في الحجم. كاين ايضا هاد l'ensemble اللي فيه ثلاثة ديال الشبيكات ديال الصفايات la marque لاماكوم، كيبقاو ب 35 درهم، ثلاثة ب 35 درهم. الا بغيتو وحيده moyenne كتاخذوها ب 15 درهم، بغيتو الكبيرة كاع كتاخذوها ب 25، ولكن l'ensemble كيتقام احسن. كاين ايضا هاد الصفايه وال bol ديالها اللي الثمن ديال، ومعاهم حتى واحد spatule، معاهم واحد spatule وقيله، لا ما كايناش spatule، غير هذيك هكا ديك التيكيته بانت ليا بحال spatule. الثمن ديالهم كيبقى ب 22 درهم. كاين ايضا هادي l'ensemble ديال spatule و mousse ديال الكيك هكذا باش كتقطعوا الكيك، حتى هو ديال لاماكوم، الثمن ديالو تيبقى ب 17 درهم. كاين تخفيض ايضا على هاد القريعات هادو، دايرين ليهم 15 درهم الوحيدة، كبارين ديال الزاج، وحتى الغلاقه ديال الزاج حتى هي راه فيها ديك الجليده اللي تتخليها مسدودة مزيان. كاين هاد l'ensemble اللي فيه مقلة ياك، زائد واحد المقيله اللي عندها جوج جديدات صغيرة، الثمن ديال هاد le pack هذا بجوجهم تيبقاو ب 99 درهم، 99 درهم فيها جوج كما كتشوفوا. وكاينه هاد المقله هذه الكبيرة غارقة شوية، دايرة 99 درهم وكبيره في الحجم. كاين ايضا هاد الادوات اللي تنحتاجو في المطبخ اللي تيجيو هكذا بالعلاقة ديالهم، هما الايد ديالهم تاع ال inox، والتحت ماشي inox بلاستيك، كيبقاو بشي 75 درهم، لا 70 درهم عفوا، هاي 70 درهم. كاين تخفيض حتى على هاد les tasses هادو ديال القهوة اللي معاهم 6 ديال الطبيصلات ديال الخشب، تيبقاو ب 99 درهم. 6 ديال les tasses مع 6 ديال les sous-tasses كيبقاو ب 100 درهم. شكلهم صراحة كيجي زوين بزاف في الحطه. وكاين ايضا تخفيض على هاد الطباصل هادو، فكاين هاد الحجم هذا كيبقى ب 8 دراهم، كاين الحجم اللي كبر منه تيبقى ب 10 دراهم. كما كتشوفوا راه فيهم جوج ديال الزواقات. المهم هادو مخفضين ليهم في الثمن. وهنايا بالنسبة لهاد هذا ديال العبارات فتا هو زوين. هاد الكاس ديال العبارات دايرين ليه 15 درهم ديال الزاج، حتى هو راه الثمن ديالو ناقص، عنده ديك ليديده ديالو البلاستيك. وهنايا كاين ايضا هاد ال saladier، هادي كتجي بهاد الشكل هكذا، الثمن ديالها 25 درهم. تقدروا تقدموا فيها السلطات ولا salade fruits ولا اي حاجة. كاين ايضا هاد الكويسات هادو ديال الشاي اللي كتجي هكذا، الباكيه فيها 6، الثمن ديالهم 25 درهم، 6 ب 25 درهم. الزاج ديالهم نقي زوين. وكاين ايضا هاد العجانه ديال دينوا اللي دايرين ليها 570 درهم، فيها 5 يترو، فمره مرة تيجيبوها مرجان، 1300 واط. وكاين هاد الطبيسيل هذا اللي حتى هو زوين، الزاج ديالو زوين، الثمن ديالو 10 دراهم، تيجي غارق شوية كيف ما كتشوفوا. وكاين هاد الطبسيل اللي كيجي بحجم كبير وتبارك الله ثقيل، هذا عرفتي ثقيل في الهزة، كيجي بحال شي وريضه كما كتشوفوا، الثمن ديالو 40 درهم، هذا تيبقى ب 40 درهم. ولكن راه كما قلت لكم راه ثقيل. وعاد كاين ثاني هاد الشكيلات هادو في الطبيسلات. المهم انا كنحاول نبارطاجي معكم غير الاشياء اللي كيبان ليا الثمن ديالها فيه تخفيض، الحاجة اللي ممكن تستافدوا منها. هذا كيبقى ب 9 دراهم، هانتوما 9 دراهم، حتى هو تيجي شكيلو زوين. كاين هاد ال boîte ديال بواطه ديال التنظيم، تقدروا ديروا فيها شي حاجة هكذا اللي بغيتو، الثمن ديالها ردوها ب 10 دراهم، كانت كدير 15. زوينة الصراحة، تقدروا تجمعوا فيها les accessoires ديالكم ولا الفيليلات ديال البنيتات ولا المهم كل واحد وشنو يبغي ينظم فيها. وهنا نوصلوا لنهاية الفيديو، شكرا بزاف ونتلاقاو.